وعاد نبقى بلاش. باش ما نملوا. ولاد سليمان. الليمون. ولاد سليمان. صندوق الرجل طاقش صندوق الليمون. سير دابا تصيبو قدامك، كاين لاش ترجع. واش هاد الشيء؟ 23 من الصوت. السلام. كاين شي 40 30 واخا. لا 30 عندي في كازا، تاش تقول لي ايوا زعما 30 عندي في كازا، انا ما 30 كاينش مزيان. قلب بلا ما ندير بيه. لا ما كاينش قلب. لا ما عندي ما ندير بيه. 30 كاينه. زور شحال الليمون في كازا؟ نعم. افرح آه، شي. 30. وكاتبين 30 ريال قلت لك. المهم نحن على مشاريف دار وتزيدوح، والحالة سي راه عامر، غنباتوا راوي ان شاء الله. نعم. قبيلة دارت شي زخات وان شاء الله ما تكون عراويه. ارويا يا كريم، ارويا يا كريم الكرامة. والفلاحه سي راه عيانه، يلا يطلقوا فيها البهيمات. ما كاينش، ما كاينش اسي، ما كاينش. نعم 9 دراهم 10 دراهم فاصلة شي حاجة. فضاء العسري هذا. بني علي اللهم يسير. الفلاحة عيانه، لا عيانه. خير شكون بحالو؟ هذه تجزئه جديدة دار وتزيدوح الدخلة من ناحية قيم صالح، من ناحية سوق السبت، الطريق الى سوق السبت. هذه الجوطيه ديال الوسطى. الخير خويا، الخير خير. اعلى دوار في العالم ها هو، ما بقاش عالي وبقى يتابع مع سي تصاور فيديوهات عاد تحضروه. وعلى سلامتكم، مبروك مبروك هذا المشروع العملاق. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. خير ها الخيل. ما بغاش هو يدور كاع صافي، خليتيها لي. بلي مكوانسي شحال نتسنى فيه مسكين. ما لاوات ما لاوات تشوي علينا. حلوة تخسر. وانا وياه العملية. انت اش تقولي؟ العاونيات ولا؟ اليوم انا شفيها عطاكم 10000. قريب خاصك زماره. انت عاونيهم في الحلوى، هذه عاونتهم في الحلوى، هي عاونيهم في الطياب، هذو عاونياتهم. ايوا انا نبرح ونغوت. سلام. انا على المنشط المهرج. ست صنادل. رحمة الله عليك يا عمر. امين، دايم الله دايم الله دايم الله. احسن شيء هي. نعم والسلام عليكم. انا ملم. ذهبت وارتحت وبقينا نحن هكذا حتى هذا هو الرباح والرحمة الوالدين. نعم. غنمشيو بحال هنا وصلنا الى دار خير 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 خير. اوي قزبر قزبر سبل اسي، قزبر سبل. بارك الله بارك الله، سبل اسي سبل. اوه تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك، اللهم بارك وزيد في ذلك. اسير اسي اسير بشوية خويا، اسير بشوية. يا ربي السلامة يا ربي السلامة يا ربي السلامة يا ربي السلامة يا ربي السلامة. او سيدي احمد احنا جينا، لا تقولوا ما جينا. اللهم بارك وزد في ذلك، اللهم بارك وزد في ذلك، اللهم بارك وزد في ذلك. دخل لي ورجعنا. وعلى سلامتكم. هذه المعصره القديمة، المعصره القديمة خاصها تحيد.